سميني عاشق مجنون، سميني واحد مغرم، ميت إذا عني تغيب الدنيا تظلم. عندي المهم تبقى وياي وابقى أنا أعيش بقلبك، مثل النفس كون تصير بس أنا شمه. مجنون أني بيك، مجنون على خور، عبر حد الشوق واكثر أني عابر. قلبي ما يوسع لغيرك بس انت، ما يدق لغيرك لا بس انت دقته. مجنون أني بيك، مجنون